نعم، نحن متواجدون في ديوان البراك في منطقة الأندلس، حيث توافد الكثير من المواطنين وبعض أعضاء والمنضمين للتيارات والكتل السياسية إلى ديوان البراك ليتضامنوا معه على خلفية احتجازه من قبل النيابة العامة. هم حاليا من فترة ما بعد الإفطار وهم يتوافدون إلى الديوان ولا زالوا في توافد حتى هذه الساعة. طبعا وردتنا أيضا أنباء بأن هناك تسكير لبوابة السجن المركزي بالحواجز، لكن إلى الآن لم نسمع من هذا الموقع أو من هذا المكان أن هناك نية من قبل البعض بأن يتوجهوا إلى السجن المركزي أو أن يخرجوا أساسا من الديوان. وللاطلاع أكثر على هذا الموضوع راح ينضم معنا الدكتور خالد شخير، النائب في المجلس المبطل الثاني 2012، ليخبرنا أكثر عن هذا الموضوع. الدكتور خالد تفضل. حياك الله. مرحبا بك دكتور. دكتور، يعني باعتقادك أين سوف يعني تصلون في هذا التجمع، وما هو القرار الذي سوف تصلون إليه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذا التجمع بداية جاء بعد دعوة الأغلبية وحركة حشد وجميع القوى السياسية والشبابية للتواجد في ديوان البراك تضامنا مع مسلم البراك بعد هذا القرار الجائر اللي اتخذته النيابة بحجز النائب السابق مسلم البراك لمدة 10 أيام. نحن نعلم والجميع يعلم أن قرار الحجز هو حق للنيابة، ولكن مقيد. أول تقييد له أن خوفا من هروب المتهم، ومسلم اليوم الكل يعلم أن عليه فوق 100 قضية، يعني ما هو الشخص اللي يهرب من مواجهة السلطة. الأمر الآخر خوفا من خروج المتهم أنه يأثر على سير القضية، وهذا الكلام كله يعني منتفي. لذلك نرى النيابة تتعسف وباستعجال سريع لم نراه حتى في القضية اللي كانت موجهة لمسلم البراك في تهمة التطاول على مسند الإمارة. لم يسجن مسلم البراك ولم يستدعى إلا بعد 6 شهور، لكن نتفاجأ أن النيابة الآن تقوم بإجراءات سريعة وهي طرف في الموضوع. ولكن دكتور، ما الرسالة التي تريدون إيصالها للمعنيين؟ أنا أقول لك يعني اليوم الشعب الكويتي يعلم أن النيابة العامة هناك تهمة هي جنحة لمسلم البراك وتم التعسف مع مسلم البراك. في المقابل النيابة وصلت رسالة للشعب الكويتي أن جاسم الخرافي وناصر محمد متهمين الآن بخيانة البلد، وفي قضية أكبر من الشأن المحلي. هذه قضية لربما تلقي ظلالة على العالم كله. احنا اليوم نتكلم عن جريمة كبرى، غسيل أموال، متهم فيها جاسم الخرافي وناصر محمد. إلى هذه اللحظة لم يتم استدعائهم. فلذلك أنا أقول الرسالة واضحة أن الشعب الكويتي ما راح يسكت، وأنا أقول للجميع بما فيهم السلطة القضائية، الشعب هو مصدر السلطات، الأمة مصدر السلطات. لقيناها في فترة من الفترات أسقطت السلطة التنفيذية وأسقطت السلطة التشريعية في مجلس 2009. لذلك لا سلطة تعلو فوق سلطة الشعب. إذا حادت إحدى السلطات عن مسارها فلذلك يجب على الشعب. واليوم أنتم شايفين الحشود الكبيرة اللي قاعد تتوافد على ديوان البراك، وهذه حنا قلنا اليوم هذه نقطة بداية. لا يعتقدون أن القضية بس اعتصام اليوم وينتهي، لا، نحن مستمرين في إطار تصعيدي بشكل يومي. هذا الوضع اللي قاعد يصير في البلد لا يمكن يسكت عنه. النائب في مجلس 2012 مبطل خالد شخير، شكرا لك على شكرا. نعم، كان هذا ما لدينا